السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام زينات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله يا رب العالمين. الوغ حبيباتي، ليكم وحشة كبيرة كبيرة عميرات تاعي وخياتي وحباباتي وزكبيدات ديالي. الوغ حبيباتي، كما راكم تشوفوا جيتكم ان شاء الله الى حب ربي بروتين خفيف ظريف البنات كما العاده والعوايد. دائما اختكم تجيكم يعني بروتين خفيف على قلوبكم ان شاء الله الى حب ربي. الوغ حبيباتي، هنايا واش راح نقول لكم، بديت معكم لا روتين تاعي تاع اليوم يعني من قهوه العصر وروح يعني درت معكم، راح ندير معكم العشاء تاعي وبيان سور بعض النصائح لواحد المبتدئات. بيان سور انا حبيباتي الحاجه الاولى اللي بديت بها ما نكذبش عليكم البنات، حطيت يعني هذيك القهوه باش نحكي لكم مع لي غاتو كامل. ومن بعد قالت لي ماما شوفي رفدي عليا هاد الكاطو كامل، نحبك دوكا تنوضي ديري لي خبز تاع فطير كيما نقولوا حنايا بالطبع والشان بصح وشنو تاع الفارينه. قالت لي خبزتك تاع الفطير هي في يعني في قلبي. قلت لها وشنو يا ماما العزيزه؟ كيما على بالكم حبيباتي، ماما حبيبتي راهي عندي. قلت لها الغالي يطلب الرخيص، بيان سور انتي طلبي وانا نجيب لك كل شيء كيما يقولوا. هنا حبيباتي كما راكم تشوفوا فيا راني ندير في هاد الفطيره هاديه. والله يا البنات صدقوني الفطير تاعي تجيني ما شاء الله، يعني والله ان شاء الله الى حب ربي نتقاسمها معكم الى حب ربي في فيديو واحد اخر ان شاء الله بربي، يعني في فيديو مفصل للفطير تاع الفارينه. والله صدقوني يا حباباتي تجيني واحد الفطير يعني كما نقولوا حنايا والله تقولوها غاطو. والله صدقوني يا حبابات قلبي. هنا حبيباتي كما راكم تشوفوا رانا نستقهوا انا وميمتي العزيزه والدراري داروا فينا اللي ما يندرش البنات. والله صدقوني انا هنايا نصور ونقول لهم يخاه لو راني رايحه نحط الفيديو بلا مونتاج واش رايحين يقولوا عليا. عندي لي زاباش يا البنات والله العظيم. غير ربي يحفظهم لي ان شاء الله يا ربي، وربي يخليهم لي ان شاء الله تاج فوق راسي كما قال الواحد. الحمد لله يعني كاين خير من اللي ما كاش، هذا وش يقول الواحد. وان شاء الله يعمر ربي حجوركم كامل. اللي تحب الدراري ولا كش حاجه ان شاء الله ربي يعطيها ان شاء الله من هذا المنبر باذن الله. قال لك دعوه الغريب والله مستجابه باذن الله يا ربي. والله صدقوني البنات راني نقولها لكم يعني من اعماق قلبي. هنا حبيباتي بيان سور بعد ما كملنا القهوه تاعنا بيان سور رحت ديريكتومون كان عندي هاد الدجاج هدايا. ما نكذبش عليكم البنات ولا صدقوني جاني بابا دركا، وكيما على بالكم الاب توجور كيروح لبنتو على بالكم كيفاش شويه قديان شويه منا جو سي با. والله صدقوني يا البنات والله ما راني محتاجه ولا كش حاجه، بصح والله صدقوني كيما قلت لكم العاده والعوايد البنات بيف وحده يعني طفله وحده. التقلاش ثم التقلاش يا البنات سكتوا برك. والله صدقوني يا حبيباتي مسكين جاب لي هاد الدجاج هدايا، قال لي حبيت نجيب لك هكذايا تاع العاشوره وكامل. مسكين جاب لي الدجاج قدا لي قديان وكامل. مي الحمد لله. قلت يا بابا والله غير نورمالمون تجوز في الانسان اللي ما عندوش وكامل. قال لي يا اختي، قال لي انا ما نكذبش عليك الانسان اللي ما عندوش اني عارف واش نعطيلو، وتانيت بنتي هي يعني اولهم. يا خويا واش قلت له؟ قلت له الله يزيد لك الله يزيد لك يعني في خيرك ان شاء الله باذن الله. هذا واش يقول الواحد. وطلبوا لي ربي من هذا المنبر البنات ان شاء الله ربي يخليه لي ويحفظه لي باذن الله ان شاء الله. هو ماما حبيبتي ربي يخليهم لي باذن الله. هنا حبيباتي بيان سور رايحه ندوز ديريكتومون للحشا تاعي كما راكم تشوفوا. انا البنات حبيت ندير يعني كباب، ولا ندير كما نقولوا نتوما كاين اللي يقول بطاطا كوشه، كاين اللي يقول الكباب. حنايا في الغرب الجزائري يعني وين عجوزتي وكامل يقولوا بطاطا كوشه، وين يعني ماما كما نقولوا الجغواز وكامل بنت العاصمه يقولوا يعني كباب. فوالا يعني باش تفهموا واش رايحه ندير. وكان يقولوا لها بطاطا مقليه في المرقه، كل وحده وكيفاش. هنا حبيباتي بيان سور رايحه ندير الكباب ديالي. واش راح نحتاج هنايا؟ زوج حبيبات بصل يعني باش تجيني المرقه خاطره وبتجيني شابه البنات. راح نديرها يعني بهذه الطريقه. هنا ديجا البنات درت معكم ديجا يعني الكباب اللي درتو تاني في الكوشه بالفرomاج وكامل واحد الخطره تاني درتو يعني في الفيديو تاعي القدام. راح تلقاو بزاف وصفات البنات. يعني ما عنديش بزاف ملي فتحت القناه، بصح ما نكذبش عليكم درت بزاف وصفات يعني تاع طيابات بزاف شابين. ونعطيكم يعني دي زيدي كاين بزاف اللي كانوا يكومونتيو لي يقولوا لي والله يعني ناغره كي تعطينا واحد لي زيدي يعني ما شاء الله. هنا حبيباتي كما راكم
تشوفوا. هذا هو يعني ندير البصل تاعي هو اللوناني، راح ندير عليه شويه تاع الماء بيان سور، ورايحه نطحن هذا البصل هو اللولاني. فوالا حبيباتي، باسكو علاش كي نسكرفجو البنات انا ما نحبش في المرقه البيضاء يقعد لي هذاك البصل هذاك يعني شلخ كيما يقولوا، ما نحبش هكذاك البنات، نحب كل حاجه مرحيه والمرقه تاعي تجيني شويه خضره. فوالا هذاك واش يحب الخاطر. هنا حبيباتي كيما راكم تشوفوا واش رحت درت بيان سور، طحنت هذاك البصل بيان سور، وهنايا حبيباتي جبت شويه تاع الزيت بيان سور في لاكوكوط تاعي، ودرت هذاك الدجاج يعني شويه لي مورسو تاع الدجاج بيان سور، بس كيما شفتوني بابا جاب لي يعني بزياده مانيش راح نديرو كامل كومام يعني امبوسيبل. هنا حبيباتي درت على حسب افراد الاسره ديالي بيان سور، ودرت ثاني درتو يتقلى الدجاج يتقلى هو الاولاني في هذاك الزيت، درت عليه شويه تاع البصل هذيك اللي رحيتها بيان سور، نخليها تتقلى يعني انتي مومو معاهم، ورايحه نرمي ثاني الحميصه ديالي ونزيد ثاني يعني البنات كيما راكم تشوفوا صوره معبره بلا ما نقول لكم. هنا في المريقه تاعي البنات ما نكذبش عليكم انا نديرها ملح وفلفل كحل، وإلا زدت سكنجبير، يعني هذاك الزنجبيل انا نطيب به المرقه البيضاء والمرقه الحمراء، يعني الزنجبيل يقولوا مليح يعني حاجه مليحه، الوغ رانا نطيبوا به في القول البنات ما نكذبش عليكم، الا هو لو يبنن ولا انا يدي بنينه اني نتمسخر البنات هذا ما كان. هنا حبيباتي والله بهذه الطريقه راح تجيكم بزاف المرقه يعني تجيكم بزاف بنينه وخاطره ما شاء الله. هنا حبيباتي بيان سور زدت له شويه تاع المعدنوس هذاك، يعني شوفوا البنات بهذاك المعدنوس تجي يعني المريقه بزاف شابه. فوالا هنا حبيباتي بيان سور غلقت على لاكوكوط تاعي، وجيت هنايا نستف هذاك الدجاج ديالي يعني اللي قعد لي، جيت نستفو في لي بلاك هذوما بيان سور باش ندخلو الكونجيلاتور بيان سور. هنا حبيباتي بيان سور بعد ما كملتهم ودخلتهم الكونجيلاتور رحت ديريكتومون نقي البطاطا. هنا حبيبات قلبي كيما راكم تشوفوا راني دايره يعني البطاطا يعني بزياده كيما قلت لكم، جاتني ماما وبابا في الحق والله صدقوني يا البنات، ولا غير بابا حبيبي مسكين قالها نجي نديك فينالمون قلت له يا بابا حبيبي وعلاش حتى تجي تديها، كمل معايا نهار تاع اليوم باتوا عندي وغدوه ان شاء الله يعني الصباح رباح الى حب ربي. هنا حبيباتي كيما راكم تشوفوا الوغ بابا قال لي واش نقول لك معلوه، قال لي لا معليش نروح، وبا قال لي ولا غير راني قاعد ماشي مشكل. هنا البنات كيما راكم تشوفوا راني نقلي في لي فريت تاعي بيان سور كيما قلت لكم، سي بور سا راني درت يعني بزياده كيما راكم تشوفوا راني نقلي في لي فريت تاعي. هاد لي فريت هذوما هما اللي رايحين يجوا في المريقه هذيك. هذه هي البنات، ومن بعد هذيك البنات من هذيك الجهه ثاني تخليت هذوك لي فريت يعني يتقلاو بيان سور، وجيت فتحت يعني لا كوكوط تاعي باش نشوف كيما يقولوا اسك الدجاج تاعي طابلي ولا مازال، ولا كيما نقولوا خصاتو مريقه ولا. هنا حبيباتي نجيب الموس بيان سور. هنا المبتدئات حبيبات قلبي اللي ما تعرفش يعني كيفاش الدجاج طاب ولا مازال ولا كامل جزنا من هذا الطريق كيما يقولوا، ديري توجور كيما نقولوا هذيك المغرفه هذيك وجوزي لها بيان سور بهذاك الموس، تعرفي الدجاج تاعك اسك طاب اسك مازال. هذا ما كان البنات في هذيك المرحله لقيتو طاب، الو غطيت عليه وخليته يعني على جانب. وانا حبيبات قلبي بيان سور رحت لهذوك المعانات اللي كانوا مورايا، المعانات اللي كانوا يعني مع هذيك البصيله هذيك اللي درتها يعني في البو هذاك تاع الاخر، فهمتوا البنات. الوغ هنايا البنات حبيت نعطي نصيحه للمبتدئات حبيبات قلبي، على بالي عندي بزاف مبتدئات وحباباتي وبزاف لي دومونديو لي حاجات، بصح والله صدقوني يا البنات بربي ان شاء الله نلبي لكم كاع صوالحكم وكامل يعني واش تقولوا لي ان شاء الله باذن الله. حبيتوا ديروني خدكم، حبيتوا ديروني يعني صاحبتكم كيما تحبوا البنات حبيباتي. هنا العميرات تاعي حبيت نعطيكم نصيحه صغيره يا حبيبات قلبي. هنايا ماشي الصح كامل في الطياب ولا في الكوزينه كي تدخلي ليها يعني طيبي ولا البنات توجور يعني كي تدخلوا للكوزينه تاعكم الزينات تاعي حاجه الاولى اللي ديروها يعني الا طيبتوا عندكم هذاك الملح البنات كي ديروا منه ديريكتومون كي تكملوا منه ديريكتومون لبلاصتو باش ما تتراكمش عليكم حاجات يعني بايزون عندكم الزيت درتوا منها رجعوها لبلاصتها، زيدوا ثاني البنات اي حاجه جاب لكم يعني الراجل ديالكم ولا باباكم ولا خضره ديريكتومون البنات في بلاصتها، كل حاجه في بلاصتها. صدقوني البنات ما تخلوش حاجه
حاجات فوق الطابله، لا حاجات فوق البوطاجي. هكذاك البنات يتراكم عليكم الشغل، يتراكم عليكم حاشاكم هذاك الوسخ تاع الكوزينه، يتراكم عليكم كل شيء يا البنات. صدقوني البنات انا ما نكذبش عليكم، انا كيفاش صاري لي ديراكتومون حبيباتي. باغ اكزومبل درت هذيك نروح نغسلها تمتم، بيسك علاش هذاك التبسي استعملته نروح نغسلو نديرو في السله نشفو ونعاود نحطو في بلاصتو تو سويت البنات تو سويت. يعني ماشي تخلو الماء نتاع الفطور مع الماء نتاع العشاء، لا تاع القهوه مع الماء نتاع العشاء، نو حبيباتي لا هاد الحفايس هادوما صدقوني ورايحين يخلوكم يعني تكرهوا الكوزينه. والله يا البنات شوفوا من دركا يعني ملي راكم صغار بداو في هاد يعني في هاد لي زابيتود هادوما راح نتوالفوهم البنات بيان سور بدون شك، وان شاء الله بربي راح تدو يعني النصيحه تاعي بعين الاعتبار. البنات حبيت نقول لكم يعني هكذايا كما نقولوا يعني عطيت لكم نصيحه برك كما يقولوا، وما نكذبش عليكم افيك لو طون ولي نعطيكم نصائح كل خطره نعطيكم على حاجه باذن الله. وان شاء الله بيان سور البنات تدو من عندي وندي من عندكم نتوما تانيت. كاش حاجه البنات انا ما نكذبش عليكم يعني نتحمل الانتقاد، او كونترير راكم خياتي وتوريو لي ونوري لكم. هنا حبيباتي بيان سور رحت واسيت هذاك الدجاج هذاك يعني قليته، كنت راح نديروه في الكوشه البنات، ومن بعد تاتي قلت غير نقليه برك بس كان راح الحال عليا، وكما على بالكم ولادي يعيطوا منا ضياف عندي في الدار اسكيفي تاع فيت بيسك علاش فيت في يعني كما نقولوا بيسك على بالكم البنات كان عندي بابا ويتعشى بكري ماشي كيما حنايا. انا راجلي ما نكذبش عليكم ل11 يقول لي اصبر يا معزال اصبر يا معزال اصبر يا معزال، خلاص حتى نقول له يا ودي نحن نرقد خلاص الا دخلت لبلاصتي بالك تنوضني. الوغ حبيباتي كما راكم تشوفوا هنايا جبت البيض ديالي وجبت هذاك المعدنوس بيان سور باش هنا نورمالمون نزيد العصره تاع القارص، بصح والله ما كان عندي القارص يا البنات صدقوني. والله شطقت حبه قارص في الدار وما شريتوش، والله غير ننساه يا الزينات تاعي. راجلي مقبله قال لي علاش ما قلتيليش نجيب لك، والله غير ننساه معليش. هنا البنات كما راكم تشوفوا درت هنايا استناو البنات هادو يدير ماما هنا يا حبيباتي كما راكم تشوفوا ماما عقدت لي طاجين تاعي كما راكم تشوفوا هنايا فوالا، وهنايا تانيت هادو يدي لالا وريت لكم يعني كيفاش خرجت لي مع الاخر. وهنا يا حبيباتي وعميراتي هنايا هذا هو يعني الطاجين تاعي تاع اليوم، هذا هو الحشا تاعي تاع اليوم. يعني الحمد لله نحمد ربي ونشكره بيان سور الف شكر، يعني الحمد لله لا طنا هذه النعمه هذه بيان سور. هنا عميراتي واش راح نقول لكم، هذا هو الحشا تاعي تاع اليوم. واش راح نقول لكم البنات ما تنسونيش بلي لايك، ما تنسونيش بلي كومونتير. البنات اللي تدخل تشوف دير لي لايك يا البنات، نطلعوا يعني لي لايك باش يخرج لي الفيديو اكثر واكثر. واش راح نقول لكم حبيباتي تهلاو لي بزاف روحتيكم. ما تنساوش لي لايك، ما تنساوش لي كومونتير الحلوين كيما نتوما. هذا واش نقول لكم البنات، سلام في امان الله.